عسلامة، مرحبا بكم في TUS من جديد. Donc اليوم ان شاء الله باش نكملوا مع بعضنا une autre vidéo من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access، اللي باش نحكيو فيها على surveillance en temps réel. Donc هنا كيما تشوفوا، وقت نكليكي على surveillance en temps réel يطلع لي les portes نتاعي. Donc هنا كي جات عندنا هنا un capteur راكب في ال porte يعطينا l'état نتاعو اخضر ولا ouvert ولا fermé. Donc هنا اذا ما فيش حتى anomalie، donc باش يطلع بالاخضر، وكان في anomalie، donc هنا مش فيه تلقاو فيه un point d'exclamation محطوطة فوق منه. Donc هنا في ال surveillance temps réel كيما تشوفوا، وقت نمشي souris يجي يعطينا نعملوا ouverture à distance ولا fermeture ولا annuler alarme وكاو فيه هو alarme، donc ولا ouverture normalement à distance وكاو صارت incendie ولا صارت حاجة وتحب الباب يقعد ديما محلول passage نتاعو. Donc هنا باش ما تصيرش اشكالية يقعد ديما محلول، العباد وقت اللي تخرج يلقاوه directement محلول، نجمو نعملوا ouvrir normalement à distance. Donc هنا نجمو زاد ناكتيفيو ال fuseau horaire تاع ال mode intrajournalier، donc اللي قلت لكم عليها déjà ساعه، ولا نعاودو ديزاكتيفيوه، ولا نشوفوا les événements اللي صارت، اخر événement صاروا في ال porte هذيا. Donc هذوما sont حوايج avantageux على ال logiciel القديم ال ZK Access، ما كانوش موجودين كيما les événements. Donc الفاز هذه تو باهيه، تنجم ترى l'événement اللي صارت على الباب directement بال real time monitoring تاع ال logiciel. Donc انا كيما شفتوا، انا اسم البيبان نتاعي عندي باب magasin وباب تكنيك. هنا زاد حاجة اخرى avantageux على ال ZK Access اللي هي l'entrée aux، نجم نشوف l'état نتاعها، وال sortie aux زاد نفس الحكاية. ولا نجم زاد نقسم ال périphérique نتاعي لنا donc par zone، par exemple اذا هي zone اذا كوشي donc TUS سوس اللي هي siège نتاعنا، donc هي مش globale الدنيا les contrôles الكل، donc انا مش تاعنا الكل. واذا انا عندي quelques périphériques مقسمين على zone معينة حاجتي بهم يطلعوا لي كانوا، donc انا نكوشي بال zone اللي حاجتي بها direct. Donc انا déjà انا parmi الحوايج اللي على ال zone اللي قلت لكم عليها، تجي par exemple احنا نحطوا des tourniquets. ال tourniquets هذوما وقت اللي نعمل انا une création تاع profil utilisateur نحبوا juste ياكسيدي على les tourniquets، كيما نقولوا les tourniquets نحطهم انا في zone تبعين pointage ولا، وبعد انا في ال création تاع l'autorité لنا يجي في l'utilisateur. Donc هنا كيما تشوفوا، كيما نعمل création تاع un nouveau utilisateur، نجم هنا ال zone نوبليجي، donc département autorisé، donc شنو département اللي ماشي سوبرفيزيا. Donc هنا كيما تشوفوا هنا les zones، هنا باش طلعوا الماكينات اللي تابعين ال zone هذيك، شنو هما اللي ماشي يكسيدي من الماكينات الكوما. Donc اذا انت حاجتك juste ماكينات بتاع pointage ولا ماكينات معينة تفكتين في zone وحدهم، بعد تفكتين لل personne هذايا. Donc نعاود نرجع للمنيو نتاعي، donc surveillance temps réel زادا وكاو لنا عندي كارتا تشوفوها تطلع غادي كي direct. وكاو هنا ما عندكش un lecteur CR20 وتحب تقرا numéro الكارتا، وكاو ما تعدلكش حتى في ال périphérique، نجمو هنا ناخذ copie ومن بعد نفكتيها personne معين direct. Donc هذا كان ال menu surveillance temps réel. نمشي لل menu contrôle d'alarme. هنا donc مش نكليكيو نشوف les périphérique déconnecté، périphérique صار déconnexion ولا صار فيه. Donc انا الكارت هذيا وكاو عندنا un plan حاضر نحبوا نافكتيو عليه ال porte البيبان نتاعنا direct selon ال plan اللي عندي. كنا باش تعرف التيشيماوات نتاع البيبان نتاعك، تنجم هنا تعمل له importation directe، هنا بعد تنجم تعمل له zoom dézoom. Donc هنا نجمو نعملو nouveau، كنت تشوفو نجمو نامبورتيو format تاع شنو هي ال zone، donc مش افكتي، donc باش نحطو Sfax par exemple هنا ال chemin. Donc هنا normalement يجي يعطينا حتى لما تصويره ولا image file كيما تشوفوا، ولا ال file كان عندكش انت plan واحد اخر. هي normalement généralement donc les plans نجمو نافكتيهم هنا على ZKBio Access ce sont des images. Donc انا اذا عندك image انت حاضره نجمو نامبورتيها وبعد نافكتي عليها les portes نتاعي direct. Donc انا كيما تشوفوا ajouter porte. Donc انا لازمنا انا عندي كارت موجودة من الاول، ان شاء الله في فيديوهات قادمين تو نزيد نفسرها الحكاية هذه. Donc هذا كان ال menu périphérique كامل حكينا عليه. تابعونا في الميات القادمين ان شاء الله اللي مش كما نحكي فيهم على ال logiciel هذايا. نشوفكم بخير ان شاء الله.